وجاء في بعض الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما هاجر من مكة إلى المدينة رأى اليهود هناك سكان المدينة يصومون يوم العاشوراء، فسألهم عن ذلك قال اليهود هذا يوم نجى الله فيه موسى وقومه من فرعون وجنده فصمناه شكرا لله أن أنقذ الله موسى وقومه من فرعون وجنده. فقال عليه السلام نحن أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه فصار فرضا، إلى أن نزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ثم فمن شهد منكم الصلاة فلا صوم. تقول السيدة عائشة فلما نزل فرض رمضان كان من شاء أن يصوم يوم عاشوراء صام ومن شاء تركه، لأنه نسخ فرضية صوم يوم عاشوراء بفرضية صوم شهر رمضان وبقي الاستحباب. الشاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم شارك اليهود قبل فرض شهر رمضان في صوم يوم عاشوراء. لماذا؟ شكرا لله أن أنقذ الله موسى وقومه من فرعون وجنده. فنحن أيضا فتح لنا باب الشكر لله أن خلق محمدا صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين وأنزل الوحي في يوم الاثنين. الآن أنا أسألك، هؤلاء الذين يحتفلون بهذا المولد الذي عرفنا أنه ليس من الخير بسبيل، أعرف أن كثيرا منهم أو قليلا منهم يصومون يوم الاثنين كما يصومون يوم الخميس، لكن ترى أكثر المسلمين يصومون يوم الاثنين؟ لا يصومون يوم الاثنين. أكثر المسلمين يحتفلون بالمولد النبوي في كل عام مرة. أليس هذا قلبا للحقائق؟ مع ذلك أريد أن أقول شيئا آخر، أكثر المسلمين لا يصومون يوم الاثنين، إذن أكثر المسلمين لا يحتفلون بولادة الرسول يوم الاثنين، لكنهم يحتفلون في كل عام مرة. هؤلاء يصدق عليهم قوله تعالى لليهود أتستبدلون الذي أدنى بالذي هو خير. هذا هو الخير، صيام ومتفق عليه المسلمين جميعا صوم يوم الاثنين، فهم لا يصومون يوم الجمهور. نأتي إلى هؤلاء الذين يصومون يوم الاثنين من المسلمين وهم قلة بالمرة. هل يعلمون السر والحكمة في شرعية صوم يوم الاثنين؟ لا يعلمون. فأين هؤلاء المشايخ الذين يقيمون الدنيا ويقعدونها أن هذا احتفال بالمولد النبوي وهذا فيه خير وفيه صلاة الرسول وإلى آخره؟ لماذا لا يذكرون الناس بما هو أولا متفق عليه بين المسلمين أن نصوم يوم الاثنين؟ ثم لماذا لا ينبهونهم أن هذا الصوم هو الاحتفال المشروع بولادة الرسول عليه الصلاة والسلام؟ صدق الله حين قال لليهود أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير، وصدق رسول الله حين قال لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. وفي رواية خطيرة جدا ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى لو كان فيهم من يأتي أمه على قارعة الطريق لكان فيكم من يفعل ذلك. فإذا نحن اتبعنا سنن اليهود. اليهود استبدلوا الذي هو أدنى بالذي هو خير. قراءة سيرة الرسول عليه الصلاة والسلام. أيوة. هذا مو تكريم له؟ هل أحد ينهاك أن تقرأ سيرته؟ لا يعني هذا مو تكريم له؟ نعم. في ثواب خير من الله؟ لا. كله خير. ما تستفيد شيئا من هذا السؤال، ولذلك قطعت عليك الطريق فقلت لك هل أحد يمنعك من أن تقرأ سيرته؟ لكن أنا أسألك الآن سؤالا، هو هذا ألا تعجلن يا
أستاذ، أنا أسألك الآن سؤالا: هل يجوز في دين الله أن نأتي إلى عبادة فيها دقة شوية ما تأخذني، لكن أنا أتوسع معك بمثل ما أنت تتوسع معي إن شاء الله. إذا كان هناك عبادة مشروعة وخير، لكن الرسول ما وضع لها وقتا وزمنا معينا ولا جعل لها كيفية معينة، أو ترك الأمر للناس، هل يجوز في دين الله أن نأخذ هذه العبادة ونضعها في مكان معين رسول الله ما وضع ذلك، أو نبردقها ونكيفها بكيفية معينة رسول الله ما فعل ذلك؟ هل يجوز فيما تعلم؟ قل لي أعلم لا أعلم، ما في حياة في الدين. أنا أقول في كثير من المسائل لا أعلم، ولا أنزعج من كلمة لا أعلم، لأني حين أقول لا أعلم أذكر قول رب العالمين: وما أوتيت من العلم إلا قليلا. فهمت سؤالي؟ عندك جواب؟ ولا أشرح لك بزيادة؟ والله شيخ ما عندي جواب. طيب، ألا وهو قوله عليه السلام: أبى الله تبارك وتعالى أن يقبل توبة مبتدئ، أو كما قال عليه السلام. وهذا الإباء هذا إباء كوني كما ذكرت أنفا، أي لا يخطر في بال هذا الإنسان أن يتوب إلى الله، لأنه لا يعرف نفسه أنه مخطئ مع الله ومتعدي على شريعة الله، ولذلك فهذا المسلم لا يتوب. ولذلك هؤلاء الذين يحتفلون وهؤلاء الذين يدعون إلى هذه الاحتفالات بكلام مزخرف، هؤلاء سيموتون على هذا الابتداء في دين الله. وقد سمعت الآية السابقة: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن بالله. ثم هناك الآية الأخرى التي لها صلة وثقى بهذه الآية، وهو قوله تبارك وتعالى في حق النصارى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. ثم نزلت هذه الآية قال علي بن حاتم: وقد كان نصرانيا ثم هداه الله فأسلم، أي هو يعرف النصرانية ويعرف النصارى. فأشكلت عليه هذه الآية بأنها تقول عن النصارى وهم منهم كان اتخذوا أحبارهم ورهبانهم من دون الله. قال: كيف هذا يا رسول الله؟ قال: ألستم كنتم إذا حرموا لكم حراما حرمتموه، وإذا حللوا لكم حلالا حللتموه؟ قال: أما هذا فقد كان. قال عليه السلام: فذاك اتخاذكم إياهم أربابا من دون الله.